واحد الدايم الفرد الصمد ما له شريك ولا ولد رب تعلى في علاه بشرع السلام ما طاف بالبيت الحرام عامر بحجه منتهى ايوه بالمجد في ارض الكرم نظرات اعلام القمم بين الكواكب والنجوم رفت علمنا والقناه المجد فيها له مكان ما زفها للمهرجان كل من يحدث لصباه أيوة بأعلى الجبال الراسيات يلها رسوم عاليات ذيك الفيافي شاهدات فعل الصناديد الكماه بسم الله ايوه ما بان عدد ماضيات لاهل الفعل والطايلات تشهد رقاب العاصيات ان لها سيوف مضاه الرفيع غاية فعلها والصنيع واللي ما رضى تال سميع العقل يغلب هالشفاه هواب عمان يا سامع افهم من قبل مالك بن فهم حازت من العليا سهم التال ما نسمع نداه هو بعمان يا شأن سليم يا أرض كل حر كريم يا شمس ما يغشاه غيم في كل أرض الله وفضاه ما يماثل أهل مع البروق أعلى الكواكب فوق فوق شأن إلى العليا نداه هواب علا بها الفذ الشهم رمز الكرامة والشيم صان الأمانة والذمم للي نصادر وفضاه بسم الله يا هواب كل العدا والطامعين فرقابهم ذمة الدين ثنوا لمسقط الطالبين والكف للخالق دعاه مسقط نادي لنعم لو كان في ماضيه ذم نصفح عن الماضي وأساه بسم الله واب سلطاننا من أصل سيد من نسل أحمد بن سعيد ذو الحكمة والرأي السديد شهم وحي الله نباه هواب يا سيدي أمرك مصان في كل حالات الزمان
ذراع لك وانت الامان، شاري ولك حكم الشراء. بسم الله ياه، وابقى ابو السلطان البلاد، يا جود رحمه للعباد. كل الرواسي والوهاد تهتف لقابوس وفداه. يا المسلمين كبروا الله.